بالنسبة للناس مثلا اللي عنده الدار ديالو ما كاريش وبغى يدير مثلا السدادر ويجيوه صحاح، يجيوه مزيانين، يقدر يدير بحال ما هاد الشكل، بحال ما هاد الشكل. مثلا غادي يدير فيه في العلو 20 سنتيم، ويدير فيه في مثلا في ال profondeur في الغرق ديالو يدير فيه سيدي 68 سنتيم، 68، باش ديك الساعة ال face تجي فيه 22 مزيان، يعني 20 والفوق ديالو والبونجة فيها 28، هي هذيك جاية 50 سنتيم مخير. المهم قلنا 68 في العرض. من بعد كتزيد واحد الخشب فيه 2 سنتيم باش تزيد على ديك 68 سنتيم باش تولي عندنا 70. هكا كتجيب هاد البلانشات اللي فيهم 2 سنتيم في l'épaisseur، كتدير ال chauvi وكتشوفي وكتلصقهم هما الاولين، تلصقهم بال vis.